درت اللوبيا تفور. اللوبيا غسلتها ونظفتها ودرتها، غسلتها، بعدها درتها تفور. دروك جبت الدجاج حمرت، درك الدجاج درك نحمره بالزيت والملح، ونجيب ربع حبه تاع بصل كاملين، قطع بصل اللي قطعتهم، درك نرميهم هنا في هذا الزيت اللي راني سخون هكذا، نقليهم مليح. البصل درك نقليه مليح. درت اللوبيا خليتها غلات. هادو ربع حبات طماطم اللي قطعتهم قطع صغار ونقيت لهم او نقيتهم، درك نديرهم في المقله، نخليهم يشوفوا هنا، والبصل راه يتقلى عليه. الدجاج ملي طيبته ونص طياب ونحيت هذيك المرقه، البصل راه تقلى عليه، نضيفو بسم الله. ما نخليش يتحمر بزاف، يعني كي تبقاي تقليه نقصي الحين وخليه يتقلى. درك نخلي هذا.